مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز هذاك النهار انا عم بقرا الكومنتس بلاقي كريستال طالبه مني اعمل كينوا سلطه. كرمال هيك اليوم رح نكون عم نعمل هيدي السلطه سوا. وقبل ما نبلش بنصحكم تنطروا لاخر الفيديو لانه في عندي لكم مفاجاه. اول شي رح نعوزه هو خيار، بندوره، بصل، حامض، كزبره، تون، افوكا، ياقورت او لبن مكثف، الكينوا والبازلاء. اول شي رح نكون عم نعمله هو نحط كباية مي ونص كباية كينوا. عطول قدام نحط كينوا بنحط الدوبل عنا مي، واكيد شوية ملح فوقهم، بنولع تحتهم. وبعد ما حطينا الكينوا على النار بدنا نعمل صوص الافوكا تبع السلطة. بعد ما خلصنا من الافوكا بدنا نعصر نص حامضة. هلا اكيد اللي بحب الحامض في يحط اكتر من نص حامضة، في يحط حامضة كاملة. ونرجع بنخلط. ومن بعدها بدنا نحط فوقهم شوية كزبرة. وبعد ما فرمنا الكزبرة بنحطهم فوق الافوكا والحامض وبنخلط. واكيد ما بدنا ننسى نطلع الكينوا. رح حطهم على نار اصغر. بدهم بعد شوية وقت وبيخلصوا. ملاحظين نص كباية قد ايه عملت؟ مثل الرز بينفش. وهلا رح حط ربع بصلة. وبعد ما فرمنا البصل بدنا نحط خيارتين فوقهم. وبنرجع نجيب طماط سوريز. وبعد ما خلصنا الطماط سوريز كمان بنرجع نزيدهم على الخيار والبصل. بنرجع نحط البازلاء. بنرجع نحط الكينوا فوقهم. وبعد ما حطينا الكينوا بنجيب الثوم وبنرجع نحطهم فوق الكينوا. واخر شي بدنا نزيد الصوص. وهلا صار لازم ندوق، بس ما رح كون عم دوق لحالي، رح يكون في شخص مميز عم بدوق معي. خلينا نشوف مين هو. هاي الشخص اللي رح يدوق معنا هي كريستال، وكريستال هي اللي نصحتني اعمل كينوا سلطة. فيك تقولي ليش طلبت مني اني اعمل كينوا سلطة؟ لانه الكينوا فيها بروتين، فيها كمان كاربس، هول كثير مهمين خصوصا للشخص السبورتيف، وانا حدا بيعمل سبور كثير. اوكي، وهلا جاهزة لندوق الاكلة؟ Yes. بس بدك تعطينا رايك بصراحة. اوكي بصراحة. اكيد بصراحة. اوكي. وباي ذا واي كريستال شيز ماي كازن، وانتم كمان اكتبوا بالكومنتس بركي شي نهار نطلع انا وياكم بالفيديو. وهلا خلونا ندوق. لا عن جد هلا شو رايك فيها؟ لا كثير طيبة. حاسه في شيء فيها شيء زياده. كمان عم قلت لك انه انا الافوكا ما بحبه بس مجبورة اكله،
فهون منه مبين طعمة الافوكا كتير، صح. منا حاسين فيها، لا كتير طيبة. ميرسي. you're good. برافو. ميرسي. بالكومنت كنت طالبه مني انه اكون كرييتيف، شايفتيها انه كرييتيف، حاسه انت بالعاده بتعمليها هيك او بتعمليها بطريقه ثانيه؟ هلا فيك تعمل احسن، فيك تزيد قصص. اوكي طيب. فيك تزيد لها نوتس اذا بدك. حسب انت شو كمان ما بدي زيد كثير كالوريز. اكيد هن فيهم كالوريز، انت هلا عم تنتبه كثير على الكالوريز، بس مزبوط. انا كحدا بينتبه اكثر للنيوتريمون اللي لازم يكونوا عم بفوتوا، فينا ندخل له قصص زياده. صح مزبوط. يعني اذا حدا ما عم بيعمل دايت وبده ينزل وزنه او عنده تارجت غير الدايت، فيه هو يزيد ليلي بده. الحلو فيها انه فيك تزيد اللي بدك اياه. صح. يلا. صحتين. ميرسي على قلبك. على فكرة كتير شبيهة بالتونة سلطة. انا خلصت بسرعة. انا كنت حاطه اقل. طيب انا لك رح ارجع اكمل اكلي لحالي، وهيك بنكون وصلنا لنهاية هيدا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، وما تنسوا تنزلوا تكتبوا بالكومنتس شو الاكل اللي حابين تشوفوها نكست ويك، ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.